أول حالة بتذكر شفتها كانت حالة مؤثرة، كانت لفتاة، وأنا طالب شفتها هاي الحالة، كانت لفتاة توفت بليلة عرسها نتيجة جلطة رئوية. والمخاوف هنا بتنتج بهاي الحالة بالذات كانت مخاوف الأهل من شو رح يطلع حكي عن الموضوع. يعني بتعرف وفاة بليلة الزفاف الناس رح تفكر الموضوع خاطئ. فلما الأطباء توصلوا إنه سبب الوفاة جلطة رئوية وخبروا الأهل بإنه سبب الوفاة جلطة رئوية، بتذكر إنه الأهل يوميتها نشروا الخبر حتى في الجرائد شو سبب الوفاة حتى يبعدوا أي شكوك. فهاي الشغلة يعني أنمت فيي عكس ما الناس بتتصور أو بتشوف إنه التخصص خلينا نحكي ما له فائدة كبيرة. أنا شفت إنه هذا الاكتشاف اللي اكتشفوه الأطباء أنقذ سمعة عائلة بأكملها وريح عائلة بأكملها، وأنقذ سمعة وفاة توفت يعني بطريقة حزينة بليلة وفاتها.